غادي نكملو الدرس ديال لي كابل. دونك شفنا الحصه اللي فاتت، شفنا لا ديزينياسيون بلا نورم يو تي او. غنشوفو دابا لا ديزينياسيون بلا نورم سينيليك، لا نورم اوروبيين. دونك غادي تشوفو انها راه كتشبه بزاف لداكشي اللي شفنا، غير بيان سور يعني الترتيب شي شويه كيختلف، و حتى الحروف اللي كيتستعملوا كيختلفوا. دونك الكود ديال ان كابل بهاد لا نورم هادي تيشبه بزاف للكود بلا نورم اخرى، غير هو الطريقه باش غادي نقراوها غادي تكون شويه مختلفه. دونك بالنسبه لو كود بلا نورم سينيليك فيه 8 ديال لي زومبلاسمون. دونك غنبداو بلومبلاسمون الاول. دونك لومبلاسمون الاول هو كيعطيني لو تيب دو نورماليزاسيون. دونك بحال كيما في لا نورم يو تي او كان لومبلاسمون الاول نفس الشيء تعطيني لو تيب دو نورماليزاسيون. دونك في لا نورم يو تي او الا تذكرتو كنا كنلقاو يو كتعني لا نورم يو تي او. هنايا غادي نلقاو يا اما اش كتعني كابل هارمونيزي، وهي اللي في الغالب غادي نلقاو بالنسبه لهاد لا نورم هادي. نقدروا نلقاو يعني كتعني كابل ديريفي دان تيب ناسيونال، او لا ان كابل دان تيب ناسيونال اوتر كو ريكونو. لومبلاسمون الثاني فهاد لا ديزينياسيون كيعني لا طونسيون نومينال. غير هو هنايا على خلاف لا نورم يو تي او ما غاديش نكتب لا طونسيون كامله، ولكن تكتب بحال قلتي غير ديك لا طونسيون نومينال مقسومه على 1000. يا ما تيديروش الفاصله، ولكن بحال تيقول لك لا طونسيون نومينال تكتبها لك مقسومه على 1000، انت كتضرب في 1000 كتلقى لا طونسيون نومينال، ولكن ما تكتبوش الفاصله. مثلا الا كتب لي 0.3 يعني لا طونسيون نومينال في هذه الحاله هي بحال قلتي 0.3 ضربها في 1000 غتعطيك 300، يعني 300 فولت. وهي غادا مثلا هنايا في هاد ليكزومبل كاتبين 0.5 يعني لا طونسيون نومينال هي 500 إتسيتيرا. إلا كتبوا واحد في هاد الحالة لا طونسيون نومينال غتكون هي 1000. لومبلاسمون لي موراه تيعني لو سيمبول. هنا فين كاين الاختلاف مع لا نورم يو تي او. دونك لومبلاسمون لي موراه يعني لو سيمبول دو ميلونج ايزولون. دونك هنا كيسبقوا ليزولون، مازال ما هضروش على لام. دونك لا نورم يو تي او الا تذكرتو كنبداو نهضروا على لام، داكشي اللي كاين وسط الكابل، وحنا غادي كنخرجوا على برا. هنايا بداو بليزولون هو الاول. دونك هداك لونفلوب اللي تتغلف لي كوندكتور ou le conducteur اللي كاين في الكابل. دونك هنايا كندير مجموعة الحروف. دونك الا كانت ار كاوتشو ناتوريل او ايكيفالون، في هنا كتعني بي في سي، اكس كتعني البولييتيلين ريتيكولي. بعض المرات بلاصة اكس كيستعملو زد حتى هي كتعني بولييتيلين ريتيكولي. وكاين دوطخ لتر غادي تلقاهم في واحد الدوكيومون اللي غادي نديرو في لا ديسكريبسيون ديال الفيديو، غادي نحطو لكم حتى في مايكروسوفت تيمز. فيه دوطخ لتر اللي كيعنيو دوطخ تيب دو ماتيريو اللي ممكن يكون فيهم، اللي ممكن نصنعو منهم هاد ليزولون هذا. من بعد لومبلاسمون اللي موراه تعني لا ماتيير مناش مصنوعه لاغين، يعني داك الغلاف اللي على برا ديال اللي كيغلف لو كابل. دونك هنايا نفس الشيء كيستعملوا هاد لي لتر هادو باش كيعنيو داك لا ماتيير باش مصنوعه لاغين، يعني داك الغلاف اللي كيغلف لو كابل. دونك هنايا عاوتاني راه غادي كاينين هنا دي زيكزامبل. هنايا فهاد كاين هنا اير باغ اكزومبل كاوتشو ناتوريل و كيفالون لي ميم نفس لي سيمبول. وكيما قلت لكم في داك لو دوكيومون غتلقاو دوطخ لتر و دوطخ سيمبول من غير هادو، من غير هاد الثلاثه لي زيكزامبل اللي هنا. من بعد لومبلاسمون الخامس اللي من بعد هذا، هنايا كنهضروا على لا فورم ديال لو كابل. يعني الا كان ان كابل اللي هو غون اللي هو مدور كيخليو هاد لومبلاسمون خاوي. الا كان ان كابل اللي هو ان كابل مي بلا عنده اون فورم مي بلات، يعني بحال
بحال فتح واحد شوية، يعني عندو بحال قلتي مي بلا، يعني عندو لا لارجور كبر من ليبيسور، يعني العرض ديالو كبر من السمك ديالو، يعني فتح واحد شوية. دونك كيديرو اش، دونك كابل مي بلا ديفيزيبل، اش دو كابل مي بلا نون ديفيزيبل. كاينين عاوتاني دوطخ زانديكاسيون على لا فورم، كاينه اش 6 كاينه اش 8. المهم تتشوفوهم في لو دوكيومون اللي غتلقاو. المهم هنايا يعني باختصار اون انديكاسيون على لا فورم، يعني الشكل ديال هاد الكابل هذا، واش مدور واش اتسيتيرا، واش اون سبيرال بحال اش 8 كتعني سبيرال اتسيتيرا. من بعد هادشي لومبلاسمون اللي من بعد منه، هنايا عاد كنهضروا على لا ماتيير اللي كتكون ليا ديك لام كوندكتريس. دونك هنا عاوتاني نفس الشيء بحال لا نورم تي او، الا ما كانوا دايرين والو يعني راه الكابل ديال النحاس، كابل الكوندكتور يعني راه هو ديال النحاس اون كويفر. الا كانوا دايرين يعني الومنيوم. من بعد هنايا كيزيدوني في لومبلاسمون اللي من بعد، كيزيدو اون اوتر انديكاسيون على لا ناتور ديال هاد لام هادي، ماشي غير الماده باش مصنوعه، ولكن تيزيدو يقول ليا حتى في لا نورم تي او راه كاين هادشي هذا، ولكن هما في لا نورم تي او كيسبقوه في الاول. انا خلاوه دابا حتى ما قبل الاخير. غير في لا نورم تي او كنا كنقولوا غير واش سوبل ولا ريجيد، هنا غندخلو في بلوس دو ديتاي. يعني كاينين دي كلاس دو سوبليس عندهم علاقه بهذوك لي بغان، يعني هذوك الشعيرات الصغيره اللي كتكون لو كابل، يعني العدد ديالهم ليبيسور ديالهم. كاين دي كلاس، دونك كاين كلاس واحد، كلاس جوج، كلاس خمسة، كلاس ستة. دونك هنايا ممكن تشوفوا هنايا في هاد لو طابلو دي زيكزامبل على هاد لا كلاسيفيكاسيون ديال لام كوندكتريس. دونك هنايا بالنسبة ل U ام ريجيد ماسيف روند، يعني فيها طرف واحد مدور اتسيتيرا. R هنايا ام ريجيد كابلي روند، دونك هي ريجيد وفيها دي بغان اللي هما كبار تا هما ريجيد، دونك اتسيتيرا. دونك ممكن تشوفوهم هنايا. و لومبلاسمون الاخر هنايا كيعطيني لا كومبوزيسيون دو كابل، يعني عدد. مثلا بحال هنا في هاد ليكزومبل كتلقاو 3، تعني لو نومبر دو كوندكتور اللي كاينين تيكونوا هاد لو كابل. من بعد كتلقى يا اما اكس يا اما جي. اكس كتعني مضروبه، و كاع لي كوندكتور راهم بحال. كانت جي يعني راه واحد من هادوك لي كوندكتور ان كوندكتور دو بروتيكسيون. و الرقم الاخر راه هو لا سيكسيون ديال لي كوندكتور. نشوفو هنا واحد ليكزومبل. عندي ان كابل اللي مكتوب عليه هاد لا ديزينياسيون هادي H05 في ان ان امبلاسمون خاوي، وعندي اف 3 جي 2.5. دونك هنايا اش قلنا كتعني لا نورم. دونك لا نورم اللي عندي هنايا هي لا نورم سينيليك، وهنايا بالضبط هذا ان كابل هارمونيزي سولون هاد لا نورم سينيليك. من بعد مكتوبة عندي 0.5، قلنا هادي كتعني لا طونسيون نومينال. دونك لا طونسيون نومينال تكون هي 0.5 مضروبة في 1000 اللي هي 500 فولت. من بعد في الأولى كتعني لونفلوب ايزولونت، كيف ما كتشوفو هنايا في الصورة، هي داك ليزولون اللي كيدور على لي كوندكتور اللي كاينين وسط الكابل. دونك هنا في كتعني البي في سي بولي كلورور دو فينيل. في الثانية حتى هي كتعني بي في سي، ولكن هنا كنهضروا على لاغين، يعني داك الغلاف اللي مدور على لو كابل كامل، كيف ما كتشوفوا عاوتاني هنا في الصورة هو اللي بالكري حتى هو اون بي في سي. من بعد داك لومبلاسمون اللي خاوي كيعني ان لا فورم ديال هاد الكابل هذا، دونك اون فورم لي غوند مدور، دونك لام غوند. و لومبلاسمون الاخر اللي خاوي، دونك هنايا ديك الشرطه راه كتعني جوج ديال لي زومبلاسمون خاويين ماشي غير واحد. قلنا الاول كيعني لا فورم، واللي موراه كيعني
المادة مناش مصنوعة لام. دونك هنايا ديك الشرطة راها إلا رجعتو دونك كيما شفنا قبيلة. دونك راه كاين عندي جوج لي زومبلاسمون خاصيني تما، لأن في التوتال كاينين 8. دونك كاين لا نورم اش، دونك لا طونسيون نومينال هي جوج، ليزولون، وعندي لا غين هي الرابعة، عندي الخامسة هي لا فورم، السادسة هي لا ماتيير، السابعة هي لا ناتور ديال لامو السوبل، أين نوع ديال السوبل، وعاد الثامنة اللي فيها لا كومبوزيسيون. دونك هنايا تما راه كاينين جوج. دونك كاين الأول خاوي كيعطيني أن لا فورم إلي روند مدور، والثاني اللي خاوي يعني أنها لام أون كويفر. من بعد كتجي ديك اف كتقول ليا اني ديك لام لي عندي اون كويفر كيفاش دايره. دونك هنايا سي اون لام سوبل فليكسيبل دو كلاس 5. دونك بالنسبه لهاد لي كلاس هادو ممكن تقلبوا عليهم، راه على حسب لا سيكسيون، على حسب لو نومبر دو بغان، دونك كيفاش كنكلاسيوهم. من بعد لا كومبوزيسيون دو كابل هي ديك 3 جي 2.5. دونك 3 كتعني ان فيه 3 كوندكتور، جي كتعني ان واحد منهم ان كوندكتور دو بروتيكسيون هو هذاك اللي فيه الخضر والصفر، و 2.5 هي لا سيكسيون ديال لو كوندكتور ديال شاك كوندكتور، تمايا هي 2.5 ملم كاري. دونك فوالا ان اكزومبل. دونك هذه هي لا نورم سينيليك. دونك كيف ما شفتوا راه كتشبه بزاف لا نورم يو تي او. دونك من بعد نحاولوا على سميتو نديرو دي زيكزارسيس بحال كيما درنا بالنسبه لا نورم يو تي او.